رأسه بكاء وطلب إخفاء وجهها بيحتفل محمد فؤاد بخطوبة بنته الكبيرة بسملة على مروان محمد عبد الوهاب اللي احتفال اقتصر على الأهل والأقارب وأقيم الحفل في السحل الشمالي وشهد الحفل لحظات من البكاء من جانب محمد فؤاد واللي لم يتمالك دموعه وأثناء بكاءه قامت ابنته باحتضانه وبكت هي الأخرى وده بيعد أول زهور لمحمد فؤاد صبته بالعصب السابع اللي ظهر واضح على ملامح وجهه وحرس محمد فؤاد على الرقص مع ابنته بسملة على عدد من الأغاني التي قام بغنائها خلال الحفل وطلب محمد فؤاد من بعض المصورين أنه يخفي وجه بنته لأنه خايف عليها وحضر الحفل نجوم سنده محمد فؤاد في فرحته ببنته زي الفنان عمر دياب وحميد الشاعري وإيهاب توفي ومصطفى كامل ومجموعة من نجوم الرياضة زي إبراهيم حسن ومجموعة من رجال الأعمال والشخصيات العامة على أحمد أبو هسيمة وأميد زيادة ومجموعة مقربة من الأصدقاء ترجمة نانسي قنقر